السلام عليكم. غنكملوا الحلقات ديالنا ديال القرايه فابور. بناء على الطلب ديال مجموعه ديال الاخوان والاخوات. غادي ندير واحد لا سيري ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي ان شاء الله. غادي نشوفوها اون سيري دو كور ياك باش نحاولوا نفهموها، وغادي نشوفوا كيلكو زيكزامبل دو لونغاج دو بروغراماسيون اورينتي اوبجي، ونديروا اوسي دي زيكزارسيس فيهم. دابا غادي ندير لكم هاد لو كور هذا بغيتكم تفهموا لا لوجيك ديال لي شوز en programmation orientée objet. D'accord? غادي نشوفوا بزاف ديال لي نوسيون في la programmation orientée objet. À savoir les objets, غادي نشوفوا les classes, d'accord? غادي نشوفوا ce qu'on appelle les constructeurs. وغنشوفوا واحد la notion qui est un peu très forte في la programmation orientée objet, qui fait vraiment l'ossature ديال la programmation orientée objet, اللي هي l'héritage. En fin de cours, غادي نشوفوا واحد la fonctionnalité qui est un peu spéciale, اللي هي l'instance of. حنا في هذا الكور ديالنا غادي نحاول باش نقرب لكم الفهم اكثر، يعني غادي ندير بان اكزومبل ديال ان كود دو بروغراماسيون. غادي نستعمل لو جافا، لو كود جافا. غير هو ما تركزوش بزاف على لا بارتي كود باسكو ماشي مهم لا سانتاكس ديال لو كود، انا المهم غير باش نفهم لكم لا لوجيك دي شوز، كومون فونكسيون ولا كيفاش داير لا فيلوزوفي ديال لا بروغراماسيون اورينتي اوبجي. هاد لا فيلوزوفي اللي فهمتوها vous pouvez l'adapter soit le Java, soit le PHP, Python, JavaScript, etc. N'importe quel programme langage de programmation orienté objet. كيوليو من بعد غير كنديرو ديك ce qu'on appelle l'idée globale ديال la programmation orientée objet انها كتمحور حول l'objet. C'est tout ce qui est création d'objets, manipulation d'objets, communication entre objets. C'est l'idée globale de la programmation orientée objet. Il y a plusieurs objets, l'objet A, l'objet B, l'objet C, l'objet D. L'objet A il communique avec l'objet B, l'objet A communique avec l'objet C, soit communiquer, soit manipuler aussi. L'objet B communique avec l'objet C et l'objet B peut communiquer avec l'objet B. C'est tout ce qui est communication entre objets et manipulation d'objets. C'est le principe de la programmation orientée objet. L'objet اللي كنقول لكم objet A B C D كيفاش كتكون الفورما ديال هذا الشيء هذا، كيفاش دايره الفورما ديال هذا لوبجي هذا. الا خدينا باغ اكزومبل ان اكزومبل دو كود جافا، سي لو فامو كود اي لو وورد. هاد لا بورسيون دو كود تقريبا كاع الناس اللي عندهم كونيسونس بلو جافا راهم عارفينها. هاد لا بورسيون دو كود شنو كدير لك؟ هادي ال تافيش هاد لو ميساج هذا اللي هو ال لو فواد. سي اون اكزيكوت هاد لو كود هذا غتافيش لنا هاد لا بارتي هادي ال لو فواد في ليكرون ديالنا. باغ لا سويت كنمشيو لعند كنطلبوا من البي سي ديالنا يعطينا الكورنت ديت، لا دات ديال البي سي ديالنا. فاش كيعطيها لنا كنعاود ثاني هذيك لا دات اللي خدينا من عند البي سي اون لافيش سو فورم دو ميساج. تنقولوا سو جور اي لو جور دو بي سي، سو موا اي لو موا دو بي سي، اي سيت اني اي l'année du PC. En fin de compte فاش انا غادي اكزيكوتي هاد لا بورسيون دو كود اون جافا غنلقى في لافيشاج عندي اي لو فواد. Par la suite, ce jour est le jour, ce mois est, cette année est. D'accord? Il ركز مزيان في هاد la petite portion de code. اش كنلاحظ واحد الحاجه، على انه عندي هنايا نورمالمون دوز اوبجي. عندي لوبجي سيستم ها هو كنكزيكوتي هنايا، وعندي لوبجي current date. هنا هذا راه غلطه هادي باردون. current date c'est un objet ou système c'est un objet. À partir de deux objets باش درت هذا البروغرام ديالي هذا باش جي بي افيشي هذاك لو ميساج الو فؤاد بوي افيشي لو جور لو موا اي لاني ديال البي سي ديالي. لاحظوا انه سي لا مانيبيولاسيون دوبجي، جوج ديال لي زوبجي سيستم اي كورنت ديت قدرت نافيشي بهم داكشي تقريبا اللي بغيت. شنو هو نورمالمون فوندامونتالمون ان اوبجي، يعني نحاولوا نفهموا هذاك لوبجي شنو هو اكزاكتومون. غنشوفوا لو كا ديال لي زوبجي، لي باز ديال لي زوبجي. ان اوبجي نورمالمون en programmation orientée objet
تيكون معروف بجوج ديال الحوايج، بدي زاتريبي وبدي ميثود. دونك ان اوبجي هو واحد المجموعه ديال لي زاتريبي اي لي ميثود ستوكي دون دي فاريابل. هذا سي ان اوبجي، هذا سي ان تيرم تكنيك، هذا الشيء اللي قلت لكم واحد التعريف تقني ياك. ولكن البرمجه شكون اللي صوبها الناس، ومديوره مديوره للناس. دونك باش نحاولوا نفهموها اكثر تكون اكثر ادميه، نعطيكم ان اكزومبل. خذوا ان اكزومبل مثلا، ناخذ لو كا ديال اون فواتور. دونك اون فواتور عندها دي زاتريبي. في لو كا ديالنا غنقولوا لي زاتريبي هما لو نون اي لا مارك، هادو هما لي زاتريبي ديال هاد لا فواتور ديالنا. داكوغ. وخص يكونوا عندها دي ميثود. دونك غادي نقولوا باغ اكزومبل لي ميثود اللي عندها هي ديماغي، افونسي، نقدروا نزيدوا ريكولي، فريني، اللي بغينا. حنا ناخذوا غير هاد لي جوج ديال لي ميثود. دونك الا جينا نلاحظوا كنشوفوا على انه هاد لي زاتريبي ديال لا فواتور، دونك لو نون اي لا مارك، شي حاجه كيتليي لا فواتور، لاصقه في لا فواتور ديالها، ما كيتبدلوش مع ديالها. داكوغ، شي حاجه اللي ديالها هي وصافي. باغ كونطخ كنلاحظوا على انه لي ميثود سيهم شي حوايج اللي كيفون انتراجير لوبجي ولا انتراجير افيك لوبجي، يعني كيديروا دو لا مانيبيولاسيون ديال لوبجي. دونك ديماري باش ديماري، افونسي باش تزيد لقدام. داكوغ. دونك جينيرالمون فاش كنسمعوا ميثود راكم دي فوا تقدروا تسمعوا فونكسيون. كاين شي واحد تيقول لك لا ميثود فونكسيون، واحد تيقول لك لا لي ميثود ماشي هما لي فونكسيون. تعرفوا على انه ديروا في راسكم سي لا ميم شوز، اون بارل دو لا ميم شوز. الا سمعتوا لي ميثود دوبجي ولا الفونكسيون دوبجي، راه نورمالمون اون بارل دو لا ميم شوز. راه كاين اللي كيقول لك بنادم، واحد اخر تيقول لك البشر، واحد تيقول انسان، واحد تيقول لك حل الراس. راه اون بارل دو لا ميم شوز ولكن ديفيرامون. داكوغ. دونك حنا في هذا لوبجي ديالنا هذا فواتور، دابا افترضوا بغينا نكريو واحد لوبجي. هذا لوبجي ديالنا اللي هو فواتور، كيفاش البيسي غيفهم هذا الشيء؟ دونك كيفاش غنفهموا البيسي ديالنا؟ راه حنا بغينا نكريو واحد لوبجي فواتور وعنده جوج لي زاتريبي اللي هما نون اي مارك، وعنده جوج ديال لي ميثود اللي هما ديماري اي افونسي. دونك في هذا لو كا هذا فاش كنبغيو نديرو لا كرياسيون دوبجي، هنا فين كنحتاجو سكون ابل لي كلاس. دونك لي كلاس شنو هما؟ لي كلاس سي دي موديل دوبجي. عقلوا عليها مزيان. دونك ان لي كلاس هما لي موديل دوبجي، هو الموديل اللي غيتبع لوبجي ديالكم pour être créé quoi par exemple. D'accord. Donc une classe هي un modèle d'objet. Donc الا مشينا par exemple خدينا في لو كا ديالنا، نبقاو في ديك لوبجي اللي كنا بغينا نكريو اللي هو لوبجي فواتور، اللي الا عقلتو عنده جوج ديال لي زاتريبيو هما نون مارك وجوج ديال لي ميثود ديماري افونسي. دونك هنا عندي لا ديكلاراسيون ديال les attributs. Donc, je crée la classe voiture, عندها deux attributs, string non, donc كندير le type ديال la variable, وهنا string mark. D'accord. Donc le type راه كنبدلو على حساب la variable qu'est-ce qui va stocker par la suite. وعنده عاوتاني جوج ديال لي ميثود. لاحظوا هنا درت لكم هاد لي بوين، بغيتش نتقل لكم لو كود. داكشي قلت لكم في الاول ما تركزوش بزاف على لو كود، ركزوا على الفهم ديال المنطق الاشياء كيفاش خدامين. دونك عندي لا ميثود ديماري وعندي لا ميثود افونسي. دونك في هاد لي كلاس هادو هما اللي بهم باش كنقدر ندير لا كرياسيون دوبجي. داكوغ. دونك باغ اكزومبل بغينا حنايا نكرييو ابارتير من لا كلاس ديالنا هاد لوبجي هذا اللي هو فواتور. دونك عندنا لا كلاس اللي هو لو موديل، وبغينا نكريو لوبجي فواتور. خص تفهموا على انه كلاس، عرفتي كلاس كيفاش دايره باش تفهموها ان بو بطريقه كاريكاتوريه. دونك فاش كتمشيو للبحر باغ اكزومبل كتلقاو ديك الدراري كيصاوبوا ديك القصور د الرمال، تيكون عنده واحد السطل اللي تيعمروا بالرمله وتيقلبوا. فاش تيقلبوا تيهز السطل تيبقى ديك القالب اللي صوب، ويقدر يدير واحد اخر عاوتاني واحد اخر عنده سطل واحد وكيكري به بليزيور اوبجي. دونك سي لا ميم شوز تقريبا بالنسبه لي كلاس. دونك لي كلاس هما لي موديل اللي كيصوبوا لك لي زوبجي. داكوغ. دونك سي لي موديل اللي بهم كيتصاوبوا لي زوبجي. وحنا غادي نشوفوا باغ لا سويت كيفاش كتكون لوبيراسيون. انا غير باش نشيماتيزي لكم، باش نكاريكاتوريزي لكم ان بو الامور تفهموها. دونك si par exemple on veut créer l'objet voiture, d'accord. donc غادي نحتاج انني نديفيني لو نون، نديفيني la marque, نديفيني la méthode démarrer, نديفيني la méthode avancer. Donc une fois je fais la définition ديال هادو كاملين، حنا غادي نشوفوا avec quoi là comme quoi on peut les définir. donc كنقدروا نقولوا هنا مثلا
غنقدر نقول له انه يكري ان اوبجي اللي هو لو نون ديالو لوغان، لا مارك ديالو داسيا، داكوغ، وعنده لا ميثود ديماري وعنده لا ميثود افونسي. دونك هذا سي ان اوبجي، هاد لوبجي هذا سميتو لوغان دو لا مارك داسيا، عنده لا ميثود ديماري وعنده لا ميثود افونسي. دونك الا درت هاد لا كرياسيون تاع هاد لوبجي هذا، ها كنقدر نقول على انه هاد لوبجي est une instance de la classe voiture. Donc هاد لوبجي اللي qui a été créé انطلاقا من la classe voiture تنقولوا عليه على انه est une instance de la classe voiture. Donc c'est un objet créé à partir d'un modèle, donc à partir d'une classe. ودونك واحد القاعده تعقلوا عليها على انه une instance est un objet créé à partir d'une classe. عقلوا عليها هذه باش ما تنساوهاش. Donc une instance هو un objet créé à partir d'une classe. Donc دابا نورمالمون نرجعوا لذاك ليكزومبل اللي وريت لكم، اللي قلت لكم قبيله، ديال انه في هذاك الدري في البحر فاش تيكون عنده ديك السطيل وتيعمر بالرمله تيبقى يقلب وتيدير الشكل، عاود يقلب ويدير شكل اخر ويدير شكل اخر. نورمالمون هو عنده لو موديل اللي هو ديك السطيل ديالو ياك، ولكن بوغ كريي لوبجي لو موديل نو سيفي ماشي غير السطل بوحدو كيعمر راسو هو كيصاوب لي زوبجي الاخرين، لا، ديك السطل ديال الرمله ماشي كتجي كتحطو كتبقى تفرج فيه هو كيبقى يعمر راسو بالرمله ويصاوب لك لي زوبجي. خصك انت اللي تنوض وتعمر بالرمله دونك كيخصك شي حاجه. دونك حتى انا بالنسبه لي كلاس، دونك عندك لا كلاس كي تا موديل دوبجي، ولكن لا كلاس هكا بهاد لا ديفينيسيون بوحدها ما يمكنلهاش هي تكريي لك ان اوبجي من ذاتها الراس. علاش؟ باسكو سي اون كلاس، سي ان موديل. دونك باش نقدروا مثلا نكريو اون انستانس ا بارتير دون كلاس، هنا كنحتاجوا واحد الحاجه سكون ابل لي كونستركتور. دونك لي كونستركتور هما سي اون ميثود ان بو سبيسيال، سي اون ميثود بون اون ميثود بحال لي ميثود الاخرين، غير هي الي ان بو بلو فورت. علاش؟ باسكو سي ال كي كري لي زوبجي. دونك سي لي كونستركتور هما لي ميثود qui font créer les objets. D'accord? Donc بحال قلتي عندهم قوه اكبر من لي زوت ميثود. دونك هنا باغ اكزومبل في لو كا ديالنا خدينا هذاك نفس لا كلاس فواتور ديال قبيله. داكوغ؟ الا لاحظتوا راه بقات لنا هذيك لي زاتريبيو سترينغ نون سترينغ مارك ياك، بقاو لي ميثود ديماري افونسي، ولكن زادت عليهم واحد لا ميثود وحده اخرى اللي هي هادي. داكوغ؟ دونك هادي سي لو كونستركتور، هذا هو لو كونستركتور. دونك هاد لو كونستركتور دونك بيه باش كنقدر نكريي لوبجي ديالي في وسط لا كلاس فواتور، ولا نقولوا بيه كنقدر نكريي اون انستانس دو لا كلاس فواتور. دونك هاد لو كونستركتور تنقولوا il va instancier un objet. Donc créer un objet ça veut dire instancier un objet, créer une instance de la classe voiture. Pas le terme هذا. Donc il a شوف هاد لا ميثود هادي اللي هي الكونستركتور كتحتاج جوج ديال لي بارامتر، لو بارامتر نون et le paramètre marque. D'accord? Donc كندخل ليها جوج ديال لي بارامتر et en exécution كتعطيني بحال هكا. دونك هادي فاش كنكزيكوتي ليكزيكسيون ديال الكونستركتور كتعطيني بحال هكا. دونك لا هنايا on déclare une variable ma Dacia de type voiture. D'accord? Donc on doit déclarer une variable اللي هي اللي فيها غادي يكون محطوط لوبجي بلي بارامتر ديالو. Donc on déclare une variable اللي هي ma Dacia de type voiture. هاد لا كلوز نيو بها باش كنعيط لو كونستركتور. داكوغ؟ وهي فاش كندير لا كلوز نيو باش نعيط لو كونستركتور جوست موراها كنعطيه مور التعييط لو كونستركتور كنعطيه السميه ديال لا كلاس كو جو في انستانسيي. دونك انت tu fais appel à un constructeur وكتجي من موراه وكتعطيه السميه ديال لا كلاس اللي غدير لها كو tu vas instancier. دونك هنا كنهضروا على لا كلاس فواتور. دونك لا كلاس فواتور مطلوب فيها جوج ديال لي زاتريبيو، خصني هاد جوج لي زاتريبيو ندخلهم اون بارامتر. دونك انا دخلت هنايا لوغان فيرغول داسيا كي سون لي دو زاتريبيو اللي كاينين في لا كلاس فواتور اللي عندي في الموديل. كنظن راه مفهومه. دونك الا بغيتو نعاود نشرحها بطريقه اخرى عاوتاني في لي زيكزارسيس غادي نعاود نشرحها بطريقه اكثر. دونك كيتكريا ليا لوبجي ديالي اللي تيكون ان نوفو اوبجي ولا اون انستانس دو لا كلاس فواتور ديك اللي بغيت نصاوب هنا، وكيكون معاه لي ميثود ديالو. دونك ما داسيا بوين ديماري ما داسيا بوين افونسي. دونك هادو سي لي دو ميثود
ديال l'instance moins Dacia qui est une instance de la classe voiture qui a été nouvellement créée. D'accord? Donc, هنا دابا شفنا un peu les bases des bases, شفنا les objets, les classes, qui sont des modèles d'objets, شفنا les constructeurs, donc comment construire une instance ديال une classe. نحاولوا دابا نزيدو نعمقوا الامور ولا نزيدو نعقدوا شويه الامور et on va parler un peu ديال هذيك la notion d'héritage. D'accord? Donc, pour la notion d'héritage, normalement, نحاولوا نشرحوها حتى بمثال. مثلا غنخدموا بلا كلاس ديالنا اللي هي كلاس فواتور. داكور؟ دونك غنقولوا مثلا لا كلاس فواتور فيها جوج ديال لي زاتريبيو. داكور؟ فيها لاتريبيو نون، لاتريبيو مارك، فيها لو كونستركتور ها هو ديالنا. دونك داكور؟ فيها لي دو ميثود اللي كنعرفوا، ولكن فيها واحد لا ميثود زايده هي هذه اكتيفي ايرباغ. دونك هذه اون ميثود زدتها انايا، كاين دي ماغي افونسي وزدت عليهم عاوتاني اون ميثود جديده اللي هي اكتيفي ايرباغ بالنسبه لأون فواتور. ولكن باغ اكزومبل في العالم ما كاينش غير لي فواتور، يعني في بون سور لا روت كاين حتى لي موتو. داكور؟ دونك انا بغيت ندير عاوتاني اون كلاس موتو، دونك جو في كريي اون كلاس موتو عندها حتى هي تقريبا لي ميم زاتريبيو بحال اون فواتور، عندها نون اي مارك، عندها ان كونستركتور كي ان بو ايدونتيك ولا بلوس ايدونتيك لو كونستركتور ديال لا كلاس فواتور. عندها حتى هي دو ميثود دي ماغي افونسي بحال كلاس فواتور، سوف كو بالنسبه لأون موتو ما عندهاش ليرباك. بون على حسب ما كنعرف لي موتو ما عندوش ليرباك. دونك بالنسبه للموتو عنده واحد لا سبيسيفيتي، واحد لا ميثود ميتر لو بيكي. لو بيكي هو ديك العصا فاش كيبغي شي واحد يوقف الموتور ديالو كينزل ديك العصا باش الموتور يبقى واقف. هذيك العصا لا بيكي ما كتكونش على الطوموبيلات، كيكون عند الماطر. دونك الموتور عنده ميتر لا بيكي. باغ كونطخ لا فواتور عندها اكتيفي ليرباك. داكور؟ دونك اش كنلاحظ على انه في هاد لي دو كلاس فواتور و كلاس موتو عندي لي زاتريبيو بحال. دونك لي زاتريبيو نفسهم. لو كونستركتور il est le même. D'accord? عندي les deux méthodes démarrer et avancer, ils sont les mêmes. Qui a une seule différence, هي في la dernière méthode هنا عندي pour la voiture activée airbag, la méthode activée airbag. بالنسبه للموتو كلاس موتو عندي لا ميثود ميتر لا بيكي. دونك شنو المشكل اللي غيتطرح بهاد الاركيتكتور هادي؟ الا خدت بهاد الاركيتكتور على انه كل كلاس تكون ديال راسها بوحدها، وكل كلاس واخا تكون متشابهه ما عنديش مشكل. هنا باغ اكزومبل يعني كيتطرح هذا المشكل في لي كلاس اللي تيكونوا متشابهين تقريبا واحد 90% ديال الشبه فيهم ما بين لي زاتريبيو لي ميثود اللي كاين بيناتهم. باغ اكزومبل ناخذوا هاد لا كلاس فواتور و كلاس موتو. هنا مكتوب le nom et la marque. Hein? Nom et marque. Je fais de la programmation pour des onglets. Ou le programme ديالو. Par la suite, j'ai pensé انه هاد nom هادي نردها name. N-A-M-E en anglais. Donc, خصني نجي لا كلاس فواتور ونبدلها. ونمشي لا كلاس موتو ونبدلها انا ونردها name. ولا كانت عندي كلاس بوس حتى هي نبدلها فيها، الا كانت عندي كلاس تخان حتى هي نبدلها فيها. كاع لي كلاس اللي عندهم علاقه بفواتور موتو شي حاجه ديال الطريق كلهم خصني كانوا عندي 20 خصني نبدلها 20 مره. دونك شي حاجه اللي خصها شي حل. دونك سي لا ريزون بور لاكيل تحتاجينا سكون ابيل ليغيتاج. هنا فين احتاجينا ليغيتاج. دونك انا اش كنشوف شي حاجه اللي راها مادام متشابهين الا راه كاين شي رابط بيناتهم. شنو هو الرابط؟ باغ اكزومبل ما بين فواتور اي موتو انهم بجوج بيهم سي دي فييكول. دونك جو كري اون كلاس فييكول. هاد لا كلاس فييكول تيكون فيها داكشي اللي مشابه فيهم. دونك الا رجعنا لهم متشابهين في هاد لي دو زاتريبيو وفي الكونستركتور وفي جوج ديال لي ميثود. دونك جو كري اون كلاس جديده اللي تيكون فيها داكشي اللي مشابه عندهم. ها هما لي دو زاتريبيو لو كونستركتور اي لي دو ميثود باردون. دونك سميتها كلاس فييكول. علاش فييكول؟ باش تكون عامه ما محدداش واش طوموبيل ولا موتور. فييكول ولي فييكول يقدروا يكونوا دي موتو يقدروا يكونوا دي فواتور. داكور؟ وكنحط فيها داكشي اللي قلنا متشابه في لي كلاس كلهم اللي عندهم علاقه انهم يكونوا دي فييكول. ومن بعد جو كري باغ لا سويت يعني باش نقدر ندير لا ديفيرونس. فييكول سي جينيرال، هنا كلاس فييكول اللي جينيرال، ولكن كيفاش ندير لا ديفيرونس؟ باغ لا سويت جو بو كريي دي كلاس هيريتي. دونك كتكون عندي لا كلاس فواتور اكستنس فييكول، كلاس موتو اكستنس فييكول. لاحظوا على انهم جوج بهم كتكون فيهم
ديك لي ميثود لا ميثود ولا لي ميثود اللي ما كاينينش فييكول. ولكن هاد اكستند اش كتعني؟ كتعني لانهم سي دي كلاس كي هيريت دو لا كلاس فييكول، ولا سي دي كلاس في ديال لا كلاس مير اللي هي فييكول. فهمتوها؟ ça veut dire que هاد لا كلاس voiture elle hérite de la classe véhicule. donc باش كتعني انه elle hérite يعني راه هاد الشيء اللي كاين في لا كلاس فييكول لي زاتريبيو لي كونستركتور لي ميثود كلهم كتقدر تاخذهم لا كلاس فواتور اي اون بلوس عليهم كتزيد عليهم لا ميثود ديالها اللي هي سبيسيفيك ليها. دونك شي مرات تبقاو تسمعوا لا كلاس فواتور étant de la classe véhicule ou la classe voiture hérite de la classe véhicule. donc راه عندهم نفس المعنى. étant c'est en français هي الترجمه ديال extend. donc كنقولوا la classe voiture hérite de la classe véhicule ou la classe voiture étant de la classe véhicule. il s'agit de la même chose. et la même chose pour la classe moto حتى هي elle hérite de la classe véhicule و دوكو كتاخذ كاع داكشي اللي كاين في la classe véhicule زائد ديك la méthode ديالها spécifique. donc c'est ce qu'on appelle l'héritage. c'est la notion ديال l'héritage لان فيها ce qu'on appelle les classes phi. il hérite كاع ديك لي بروبريتي ديال لا كلاس مير كيورثوهم من عندها كلهم. دونك غادي نحاولوا نشوفوا هنايا كيفاش لورديناتور تيفهم هاد الامور هادي. دونك نورمالمون انا فاش كندير لا بروغراماسيون دونك غتكون ندير ان هيريتاج. عندي هنايا لا كلاس فييكول وعندي اون كلاس في اللي هي كلاس فواتور كي هيريت دو لا كلاس فييكول. داكوغ دونك هادي بوحده وهادي بوحده. هنا بعدا نرجعوا لهاد لو كا باش نشرح لكم واحد الامور. دابا هنا مثلا في هاد لو كا كانوا عندي كلاس فواتور كي طون لا كلاس فييكول، كلاس موتو كي هيريت فييكول، وعندي كلاس تران كي هيريت فييكول، وعندي بزاف ديال لي كلاس كي هيريت فييكول. هذاك المشكل اللي كان طرح لنا في الاول اللي قلت لكم انني بغيت هاد نو نردها نايم. الا كانت عندي 20 كلاس في وبغيت نبدل هاد لو نور دو نيم، واش غنمشي لعندهم كلهم نبدل فيهم؟ في هاد لو كان نو. الا كان عندي ليغيتاج علاش؟ لحقاش اي سوفي نبدل في لا كلاس مير اوتوماتيكمون هما كاع ديك لي كلاس كي هيريت دو لا كلاس مير ils vont hériter لو شونجمون حتى هو. اي حاجه بدلتها في لا كلاس مير اوتوماتيكمون لي كلاس في فون هيريتي ديك لو شونجمون اللي درت انايا اللي بدل داكشي اللي بدلته نبدلو مره واحده وهما كلهم غيخدموا به نبدل. دونك جوغي با انني ندير بليزيور موديفيكاسيون على فوا. دونك قلت لكم انه هادشي الا كان هكا اللي كتبت انايا في لو كود ديالي. بالنسبه للورديناتور مثلا هاد لا كلاس فييكول فيها جوج ديال لي زاتريبيو، لاحظوا معايا ان كونستركتور وجوج لي ميثود. ولا كلاس في هادي كي هيريت منها فيها غير اون سول ميثود ولكن elle hérite de la classe véhicule. اون اكزيكيوشن هاد لا كلاس فواتور لا كلاس في كيفاش كيشوفها البيسي؟ كيشوفها هكا، كيشوف بحال هاد لا كلاس فواتور هادي راه فيها جوج ديال لي زاتريبيو لحقاش لي زا هيريتي من لا كلاس فييكول، فيها ان كونستركتور il a hérité de la classe véhicule وفيها 3 méthodes démarrer avancé qui a hérité de la classe véhicule وهاد لا ميثود اكتيفي ايرباغ اللي كانت عندها بوحدها. كنظن مفهومه. دونك اون هيريتاج كتبان لا كلاس فواتور بحال دايره هكا دو طون كون رياليتي راه ما دايراش هكا، هي راه دايره غير هكا فيها اون سول ميثود ولكن elle hérite de la classe véhicule. هذاك الشيء اللي كاين عندها les attributs constructeurs et les autres méthodes. d'accord. دونك هنا غادي نشوفوا دونك هضرنا على لي زوبجي، هضرنا على لي كلاس لي كونستركتور لي ليغيتاج. دونك هنا غادي نهضروا على واحد لا فونكسيوناليتي سميتها انستانس اوف ونشوفوا واش كتصلح. دونك غادي نشوفوا باغ اكزومبل واحد ليكزومبل نخدموا في هذاك اللي كنا خدامين فيه ولكن عقلوا على اون نوسيون على انه اون انستانس سي ان اوبجي كريي ا بارتير دون كلاس. هذه ما نبغيكمش تنساوها. اون انستانس سي ان اوبجي créé à partir d'une classe. عقلوا عليها. نديروا ليكزومبل ديالنا حنايا مثلا عندي كلاس فواتور qui hérite de la classe véhicule. d'accord. عندي لا كلاس فواتور qui hérite de la classe véhicule. وعندي une instance. هذه c'est une instance اللي هي voiture ma Dacia donc new voiture Logan Dacia. هذا c'est un objet, c'est une instance de la classe voiture. دابا عندي نورمالمون هاد لانستونس دو لا كلاس فواتور واش هي اون انستونس دو لا كلاس فواتور ولا لا، او لا اون انستونس دو لا كلاس فييكول.
علاش حيت voiture elle hérite de véhicule. Donc هاد ماداسيا واش instance de la classe voiture ولا instance de la classe véhicule. لحقاش حنا كنعرفوا في التعريف لان une instance c'est un objet créé à partir d'une classe. وهنايا عندي هاد ماداسيا est une instance de la classe voiture et la classe voiture elle hérite de la classe véhicule. Donc شنو واش غادي نقول على انها une instance de véhicule, une instance de voiture. هنا فاش كنحتاج la fonctionnalité اللي هضرنا عليها اللي هي instance of. Donc je mets en syntaxe if ma voiture اللي هي l'objet créé instance of voiture. Ça veut dire que je demande est-ce que هاد l'objet هذا ولا هاد l'instance est une instance de la classe voiture. هنا automatiquement la réponse serait true logiquement. وبالتالي كنطرحوا السؤال الثاني if ma voiture واش l'instance هذه est une instance de la classe véhicule. غادي تكون النتيجه true aussi. علاش؟ parce que la classe voiture elle hérite de la classe véhicule. Donc l'objet créé à partir de la classe voiture ياك ولا l'instance de la classe voiture est aussi une instance de la classe véhicule. لحقاش كاين بيناتهم l'héritage. D'accord. وهنا غادي نوصلوا لواحد يعني الا تبعنا هاد التراتبيه لحقاش قلنا voiture il hérite de véhicule donc l'instance de la classe voiture est une instance de la classe véhicule. الا بقينا تابعين هاد لي غير التربيه غنوصلوا على انه ma voiture est une objet est une instance de la classe objet. وهاد la classe objet هي اللي كنعيطوا لها يعني la plus forte des objets. c'est كاع les objets اللي كيكون عندك la programmation objet orienté objet il hérite de la classe objet اللي هي اكبر كلاس كاينه. دونك كنقولوا على انها il hérite de la classe objet غتلقاوها il est true. ولكن الا قلت هاد ma voiture est-ce que c'est une instance de la classe moto. Donc la classe moto il hérite de la classe véhicule. وهاد l'instance il a été créé était une instance pardon de la classe voiture. par héritage قلنا على انها est aussi une instance de la classe véhicule. ولكن هاد العلاقه اللي كانت ما بين voiture و véhicule اللي خلات على انه voiture ma voiture هاد l'instance تكون aussi une instance de la classe voiture et de la classe véhicule puisque بيناتهم l'héritage. واش غتجعلني نقول على انه ma voiture est une instance de la classe moto. c'est faux. علاش؟ حيت en programmation orientée objet غتكون العلاقه ما بين ام وابنه ولكن ما عندناش العلاقه ما بين الاخت والاخت. ما كايناش. كاين العلاقه ما بين mère fille ما كايناش ما بين fille. donc ma voiture n'est pas une instance de la classe moto. donc كنتمنى ان نكون شويه فهمتكم un peu l'idée ديال la programmation orientée objet. donc c'est un peu les bases des bases. donc من بعد ان شاء الله les séances جايين غادي نحاولوا نديطايو encore plus avec des exercices ونتعمقوا شويه اكثر. donc le langage sera un peu plus spécialisé. donc كنتمنى تكونوا فهمتوا على الاقل غير l'idée globale de c'est quoi un objet, c'est quoi une classe, qu'est-ce qu'un constructeur, c'est quoi la notion d'héritage et la méthode instance of لغتفيدكم. و je vous souhaite un bon courage et merci. donc ان شاء الله نتلاقاو في الكور المجيد.